أهلا وسهلا. أهلين وسهلين. حبيبتي بنوتي الحلوة، يا روحي أنا. أعطيني بوسة أنت لشوف. أهلا وسهلا خالي. أهلين مرت خالو. أهلين فيكي حبيبتي. مو معقول قديش اشتقنا لكم. يلا تفضلوا لجوا. عمتي نحن اجينا. روحي حبيبة عمتها، أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. مرحبا أختي. قديش انبسطت لما اتصل بولات. وأخيرا اقتنع مني أخوكي. كتير منيح فداء، قرار صعب كتير. كنا دائما نقلك تعالي انتقلي لهون وانت تقولي ما بتركوان. والله لو ما اضطريت من هالقصة اللي صارت معنا ما اجيت. لا تضغطي عليه، صار جب. انت بدك تضل هيك واقف؟ بوس ايد عمتك. ايدك عمتي. خليني بوسك. دير بالك على امك وكرمالي لا تزعلها.